بعمل بقى، هعمل ايه؟ هاتلي المقص ده. عيد الربيع، شم النسيم، يعني فسيخ. هاي جايز، منضفين معاكم الفسيخ كام مره يا ولاد؟ اعمل البطاطس يا ادم، يلا هات البطاطس تعالى اعملها. لا انا اللي عايزه اعمل. ايوه زي ما سمعتوا كده، عيد الربيع يعني بالنسبه لنا فسيخ، شم النسيم برضو يعني فسيخ، عيد صغير فسيخ، عيد كبير، احنا بحياتنا كلها فسيخ. انا عن نفسي مدمنه فسيخ، بحب الفسيخ جدا. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا، كل سنه وانتم طيبين، عيد ربيع سعيد عليكم. انا مش بحتفل يعني باي حاجه، انا بس ايه، متعودين ان احنا من صغرنا من زمان جدا يوم شم النسيم ده بيبقى يوم عادي، بس احنا المره دي كمان ما نزلناش ولا رحنا الجنان ولا حاجه، احنا كل مره بنروح الجنينه، بناخد اكلنا فسيخ بقى ورنجه وبصل وبطاطس وعيش ونروح الجنينه. المره دي عملناه في البيت كده، وكان اللي بيجوع كمان بياخد الفسيخه بتاعته ويقعد ياكل، يعني فاهمين ايه. انا المره دي اشتريت فسيخ اللي هو الخمسه بيبقوا كيلو، فاهمين؟ الخمس سمكات كيلو ده عامل 300 جنيه يا جماعه، الفسيخ غالي جدا وفي ب 400 كمان. بس انا المره دي الصراحه ما رضيتش اجيب، بصوا حته وقعت مني قلت لما اكلها. إيه كان ملحه مظبوط جدا ما شاء الله، انا بجيب من حد كويس يعني، حد نضيف وجربته كذا مره ما شاء الله. عقبال لما ابقى بلوجر كبيره قد الدنيا كده ويديني ايه، اعمل له ريفيو. عايزه اقول لكم خبر حلو قوي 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 قوي، من هنا للسنه الجايه البث اتفتح الحمد لله، بس المباشر اتفتح وهفتح معاكم، بس احتمال النهارده بالليل افتح، بس لسه مش عارفه يعني، ما قررتش. ببص كده مع اني خلاص كنت نسيته يعني، قلت الحمد لله ماليش نصيب، بس ببص كده في التليفون لقيته مفتوح فالحمد لله. بصوا خلينا نرجع النهارده بس للفسيخ. انا بمسك الفسيخه بحكها كده من بره زي ما انتوا ايه عارفين، بصوا ما شاء الله لونه وردي كده وجميل، بص جميل جميل، مش انا لسه واكله امبارح عايزه اكل تاني النهارده. بفتح بقى الفسيخه كده، بطلع اللي ببطنها كله اي حاجه وبفتحها، ما بخليش فيها حاجه الصراحه يعني، فاهمين؟ بشيل الراس بتاعتها وبكحت الظهر وبشيل اي زعانف وحاجات من فيها كده، وبنضف بطنها وبفتحها نصين كده، بس بنضف بس اي حاجه سودا جواها كده. ما شاء الله كان زبده، ده الفسيخ اللي بتقال عليه زبده، مع انه صغير بس مش ناشف ومجلد كده. قولوا لي بقى، اكلتوا فسيخ في شم النسيم ولا رنجه؟ في ناس ما بتحبش اصلا الفسيخ، ما بتطيقش ريحته. بصوا خلصت هنا كله، كنت فرشه المشمع ده، هلم بقى كله ده وارميه على طول في الزباله. بصوا ما لقيتش علبه احط فيها الفسيخ بقى على ما جوزي يجي وكله يتجمع، ادم واقف جعان، كان جاي من المدرسه هو ما كانش في مدرسه النهارده، انا متلخبطه. بصوا جبت العلبه بتاعه الفشار دي وحطيت فيها الفسيخ وحطيت عليه زيت، تمام. هنا ادم جاب ليمون وطماطم قطعت واديته طبق واديته نص ليمونه وراح هو اكل، لان هو كان جعان عشان في حفله تحت في النادي، فهو عايز ينزل يحضر حفله شم النسيم يعني. بس قطعت بقى الطماطم والعلبه بتاعه الفشار دي، بقول لكم انا ما لقيتش علبه حواليا، رحت حاطه في علبه الفشار وحاطه عليه زيت ورحت سايباه. احنا بناكل معاه بطاطس بس. بصوا ده كنت منضفاه من بالليل، بصل بوكيه الورد، فسيخ ما ينفعش من غير بصل يا جماعه. حمرت بقى طاره بطاطس كده كده خلاص. كان ابو مصطفى جه، خدوا بقى العيش. تعالي دي. اوعى يا جوجو. جوجو تلتها هتعملي ازاي؟ نسيبيها كده على جنب. دي بس بالله. طب مش هعرف اعملها، سيبيها على جنب. يلا هتعملي ازاي؟ بص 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 اوعى بص بتعمل ازاي، بص بتعمل ازاي. بس يا حبيبي الشوكه سيبي يا حبيبي، نفسها تعمل كده، نفسها تعمل كده. خلاص يلا. من بتاعتي؟ لا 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 اعمل يلا يا حبيبي، اعمل لك. لا لا بسرعه بسرعه. احنا قاعدين مستنيينك على فكره. ابعتي لي الفيديو ده عشان انا عايز. تعالى. ايه رايك؟ حلو جميل. تعالوا كلوا معانا يا ولاد. تعملي طب اكل ليه؟ ايه رايك؟ جميل. حلو. كل سنه وانتم طيبين وعيد ربيع. اكل بصل وتديني مستكايه. ماشي. صوره يا جوجو. صوره بطاطا وبياكل الفسيخ كده للبروفايل. ابو طاطا
وزير الحنية يا ولاد اهو بياكل الفسيخ في شم الربيع، في شم الربيع. ولا باين هو ولا باين، طماطم بس هي اللي باين. فسيخ خلاص يا جوجو. غدا على بركة البصل النهارده. البصل ايه هو خلاص كده احنا بسرعة عشان ناكل. هي تاكل عنها. لسه عندك على مصطفى؟ لا يلا بينا. مين هينزلوا ده انا ولا انت؟ مش بنصور. هاتي القطعة. هي تيجي ناكلها. انا لو زعلانه من حد اكل فسيخ، مبسوطه اكل فسيخ، لو حد عايز يصالحني يا جماعه يجيب لي فسيخ، حد مزعلني يجيب لي فسيخ. بصوا جود، انا بحمد ربنا اصلا ان ولادي وجوزي كمان بيحبوا الفسيخ. كان يوم حلو جدا مع اننا ما خرجناش، وابو مصطفى شايفينه مقريف ازاي، ما بيضحكش وما بيتكلمش كتير علشان ضرسه كان بيوجعه، ودعوا له هو شال ضرس العقل وخيط مكانه. بعد ما اكل الفسيخ على طول نزل يعني شاله. الحمد لله. الف سلام عليك يا ابو طاطا، وان شاء الله تبقى بخير وصحه كده وتشيل الباقي كمان. دروس العقل التانية، دروس العقل دي اصلا يا جماعه ابتلاء كده، ابتلاء والله العظيم. الحمد لله. بصوا كان قاعد زهقان بيقول لي انا اصلا مش في المود كده. اكلنا بقى، مرضتش اطول عليكم الفيديو علشان الفيديو ما يبقاش طويل وتملوا. انا راجعه بقالي فتره. وعربجية جايبين حمير بقى وبتاع. والله ايه عربجية دي؟ عربجية جايبين حمير وحسنة بيأجروه. انت بتتكلم بجد؟ لا والله. وعراك ودنيا. على الحمير؟ انت بتتكلم بجد والله يا حماده؟ ما عندناش حد ممكن يتأجر. ياخدوا يطير. اللي زي عيالك دول لو شافوا الحمار عايزين يأجروه. بتقشريها عشان كده فيها قشر. تاكلي بصل؟ ما انا باكله بس النهارده عشان ايه؟ ما تاكلوش جبنة وتاكلوا بصل وفسيخ. عيالنا خلقة عن الناس كلها. عيد الربيع، هو ده الربيع. طب احنا كنا عايزين ناكل وننزلوا بقى نتفرجوا على الجناين وناكلوا جلاسي من عند فطومة. ما كده رغيفة. انتوا نزلتوا امبارح على فكرة وقعدتوا في الجناين هو اليوم. انا مش متخيله منظر الجنينه الصراحه. انا كنت بضحك على كلامه ان في ناس من العرب جايبين حمير وحسنه بيأجروها للاطفال وللناس في الجنينه. انتوا متخيلين يا جماعه المنظر؟ واصلا بيقول لي وانا في حاله هستيريا من الضحك، ده بجد اول مره اشوف المنظر ده. وانا ايه بقى؟ هنا خلاص انا هخش كنت أكيد. اكلت، بقول له تعالى ننزل بقى الجنينه وأجيب شويه حتة ناكل فرخة جيلاتي كمان. ونقعد شويه ونلف كده بالعربيه. قال لي وأجيب انا لي نزلت شوية امبارح رز بالمرة اقعدوا بقى بقى. واهدوا كده. تعملي ايه يا جو؟ اللي بيسالني ما شلتيش دعوة. زينه العيد ليه؟ عشان زينه رمضان اللي متعلقه في مالك؟ السقف دي جوزي هتقولي بيقول لي سيبها إيه؟ للعيد، يعني اللي هو عيد الاضحيه وكده، بتعمل منظر وبهجه حلوه كده. احنا اصلا الصراحه زعلانين رمضان مشي فسايبين الزينه شويه، بس هنشيلها ما تقلقوش، مش هتفضل معانا. رب الفيديو يكون خفيف ولطيف عليكم، واتمنى الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس وتقولوا رايكم في الفيديوهات بتاعتي. اتمنى تشاركوني رايكم، واشوفكم على خير وفيديو جديد، ومع السلامه. بحبكم.